قصيدة بكائية حاكم عربي، لكن دعوني قبل يومين تذكرت درويش رحمه الله، وقد تشرفت بمجالسته قبل سنوات يعني كثيرة بفندق الرباط لما نزل ضيفا بالمغرب وبمدينة الرباط. ليلى الشافعي كنت حاضرة ربما. لما اصطفاك الموت أنكر أصله، لما أفاض الكأس منك تأله، صلى الحمام عليك حي على الشذا، وأقام قداس الرحيق بفله، تاه الفراش وكان يطمر في الندى حلما يسمد بالأمان حقله، لذ بالسماء فلست أول طائر صعقته أسلاك الردى المنحلة، يا أحمد العربي حتى الشعر أضحى نكبة وظلاله محتلة، يا أيها الشفق المجنح في المساء سيفر من يدنا اخضرار الشتلة، كن صحوك الموعود مثل تميمة بالزعتر الغافي بأعلى التلة، واكتب على الرق القديم وأنت تمعن في الغياب لمن تركت الصهلة، هذا العزاء المخملي الدمع حشو المطرفين وسنة محتلة، أو وسنة مختلة، حزن على ذكراك يجمعنا لننسى برهة أن الرحيل جبلة. الله يبارك. بكائية حاكم عربي ونحن في هذا الحال من الشتات والهوان، بكائية حاكم عربي. بغزة أحداث تروع مخيفة، وإن تك في أعراف شرق أليفة، ولكن رزءا قد دهاني فجاءة، ولم ترصد الزرقاء في الأفق طيفة، وإذ جاء في أسفارنا نبأ ولم نصدق ولم نكشف لغرين زيفة، إذا مد لهم الخطب خلنا عروشنا وآبارنا أخذان نوح رديفة، أنا الحاكم المخذول لا عاش بيننا خؤون من العربان خان حليفة، سأنأ بمجدي أن أصير غنيمة وأضحوكة للشامتين طريفة، ألم تروا طيرا أبابيل قنبلت حجازا وأنبارا وحمصا وكوفة، سنابل خيل الله تدعش أرضنا ورعد الوغى يلقي علينا رجيفة، إذا لم تبت قطعانكم في عباءتي ولم ترع في حوذاني بيدي كفيفة، سأخلع عني طيلسان مهابتي، فما عاد لي في شأنكم من وظيفة، وأنا يقوم الأمر لي في خيامكم أما قام في بغداد فيكم خليفة، فهذا أبو بكر أحل دياركم معاد دماكم أن أكون وصيفة، يحز بقلبي أن تبيت طرائدا تحن إلى أغصان قهر الوريفة، سيفرسكم ذئب الفلات ومن على مدافعه السمحاء يتلو قذيفة، يحدق منذ الجاهلية في الدجى ومسغبة السرحان تنهش جوفة، سيلحق عشتارا بأبكار حوره ومن بابل الغناء يجني قطوفة، كذا دأبنا من عهد جاديس نمتطي أماليد غزلان وجردا نحيفة، لنا شبهة الماضين في كل حاضر وتاريخنا لم ينكتب في صحيفة، ولجنا عصور الدهر نلعن شمسنا يراوح كل كبره وكهوفة، طفقنا غروبا في ضحى الشمس كلما أطل سنا
أو أطل سنة أفق رتقنا سجوفه وخضنا حروبا والأسنة ترتوي تعب دما لا تستشير نزيفه نبجل صرعانا نبجل صرعانا ولسنا بفقدهم بأضيع من راع أضاع خروفه لنا شرعة بالموت نحيا وكلما نظرنا إلى حي حسبناه جيفة ونحن نشام القوم يكفر بعضنا ببعض وبالأنصار يشحذ سيفة تذم قريش تغلبا وتهامة ويطعن في دبيان أهل سقيفة ربيعا لم يبح ياسمينه بكل الشذا حتى اجتلبنا خريفة وشكرا.